بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله هنتعرف في هذا الفيديو على طريقة عمل شيت مهم جدا جدا لكل مستخدمي الإكسل. الشيت ده هتقدر عن طريقه تحسب الرصيد المتبقي من الأجازات السنوية، وذلك باستخدام معادلة بسيطة جدا وسهلة في نفس الوقت، بعيدا عن البرامج المعقدة والأكواد الصعبة. تعالوا بينا كده نروح للشيت اللي مصممينه. ده شيت بيتكون من جدولين. الجدول الأولاني بيان حركة الأجازات، بيتكون من الحقول الآتية: كود الموظف، اسم الموظف، الوظيفة، تاريخ بداية الأجازة وتاريخ نهاية الأجازة وعدد الأيام، بطريقة سهلة جدا جدا جدا. يبقى الجدول الأولاني كل اللي أنا هعمله معادلة بسيطة جدا هتعرفني عدد الأيام اللي قام بها الموظف بالأجازة. يعني عندي هنا تاريخ الأجازة 16/2 وهنا تاريخ نهاية الأجازة 18/2. معادلة بسيطة جدا جدا وهنقولها مع بعض. يديتني عدد الأيام 3. تمام كده يا شباب؟ طيب الجدول الآخر ده إيه؟ ده بيان الرصيد المتبقي، بمعنى بيشتمل على الحقول التالية: رقم الموظف، رصيد الأجازات، والرصيد المتبقي. المطلوب في هذا الجدول إيجاد الرصيد المتبقي من الأجازات المتاحة للموظف بشكل ديناميكي. يعني هنشوف الموظف، يعني لو جينا هنا حضرتك عند الموظف الأولاني اللي هو كود الموظف 101 محمد غنيم، ده قام بأجازة، وفي نفس الوقت هنا قام بأجازة أخرى في شهر 3 وبأجازة أخرى في شهر 4، يعني قام ب3 أجازات. لو عدينا هنا 3، الأجازة الأولانية كان عدد أيام الأجازة كان 3، الأجازة الثانية كان عدد أيام الأجازة 3، الأجازة الثالثة كان عدد الأيام 5، يعني 3 زائد 3 زائد 5 يبقى الإجمالي 11. يبقى في نفس الوقت أنا عايز دلوقتي أبقى عارف الرصيد المتبقي لكل موظف قام بالأجازة بتاعته بشكل أوتوماتيك أو بشكل ديناميكي، برضو عن طريق إجراء معادلة برضو سهلة إن شاء الله، وهنبدأ مع بعض شرحها بالتفصيل. ده اللي هنعرفه مع بعض. وقبل الشرح فضلا وليس امرا اتمنى الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد اول باول ان شاء الله. ما تروحش بعيد وتابع معانا كل خطوه من خطوات شيت احتساب الرصيد المتبقي من الاجازه السنويه للموظف في الاكسل. تفضلوا معي. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اصدقائي الاعزاء ومشاهدي قناتي، يا اهلا ومرحبا بحضراتكم. فيديو جديد من سلسله طريقك لاحتراف الاكسل. زي ما قلنا في المقدمة أنا عندي جدولين. الجدول الأولاني بيان حركة الأجازات والجدول الثاني بيان الرصيد المتبقي. أنا عايز أحدد عدد الأيام الأجازة اللي قام بيها الموظف عن طريق إجراء معادلة بسيطة جدا. هنيجي أول حاجة نعملها إيه؟ هحدد هذه الخلية اللي هي G5. تمام. وبعد كده هقوم بكتابة المعادلة التالية. طبعا اي معادله ببدا بالاشاره الحسابيه يساوي، وبعد كده بقول له تاريخ نهايه الاجازه ماينص ناقص تاريخ بدايه الاجازه زائد 1. احد الاصدقاء هيسالني يقول لي رقم 1 ده ليه؟ هقول له عشان يحسب اليوم اللي اخدت فيه الاجازه. يعني انا هنا عندي ايه؟ من 16 ل 18، يبقى 16 ده بدايه اجازه، يبقى 16 محسوب و17 محسوب و18 محسوب، يبقى لازم يديني هنا 3. لكن لو انا حسبت تاريخ نهايه الاجازه ناقص تاريخ بدايه الاجازه فقط هيديني يومين، وده طبعا حسابيا خطا. طيب بعد ما كتبت المعادله هننقر على مفتاح الادخال انتر، هيديني 3 ايام زي ما حضرتك شايف. يبقى عرفنا ان رقم 1 ده عشان يحسب لي اليوم اللي انا اخدت فيه الاجازه. بعد كده هاجي عند مقبض الخليه هنا واعمل اوتوفيل كده وابتدي انسخ المعادله، هتظهر بالشكل ده. هلاحظ حاجة عندي مهمة جدا. هلاحظ عندي ان الموظف محمد غنيم ده خد اجازة 3 ايام. تمام. وفي نفس الوقت في شهر 3 خد اجازة 3 ايام، وفي شهر 4 خد اجازة 5 ايام. يبقى دلوقتي 3 زائد 3 6 زائد 5 يبقى 11 وانا عندي رصيد الاجازات 21، يبقى المفروض الرصيد هنا يديني 10. يبقى الرصيد المتبقي عند هذا الموظف ليه 10 ايام خلال السنة. دي الفكرة اللي هنعملها دلوقتي والمعادلة الاخرى اللي احنا هنقوم بيها دلوقتي. في نفس الوقت هناخد بالنا من حاجة مهمة، ان الجدول الثاني اللي هو بيان الرصيد المتبقي
ده بيبقى جدول خاص بكل موظفين الشركة، سواء اللي حصل على اجازة ام لم يحصل على اجازة. يعني هنا مثلا دلوقتي لو لاحظنا هنا كود موظف 111 و112 دول ايه؟ مش موجودين، ما خدوش اجازات، ما لهمش حركة اجازات. عشان كده انا محدد لحضرتك باللون الاصفر كده عشان نبين ان هم دول ما خدوش اجازات. تمام. وفي نفس الوقت هيبقى الرصيد المتبقي بتاعنا هو هيبقى رصيد الاجازات 21، الرصيد المتبقي 21 عشان ما قامش باجازه. نفس الكلام هنا رصيد متبقي، رصيد الاجازات 30، الرصيد المتبقي هيبقى 30 برضه عشان الموظف او كود الموظف رقم 112 لم يقم باي اجازه. يبقى في الحاله دي هنقوم دلوقتي بعمل معادله اخرى، برضه معادله سهله جدا هنقولها مع بعض بكل سهوله ويسر. هنسال نفسينا سؤال، يا ترى ايه المعادله اللي هنستخدمها عشان تحدد لي الرصيد المتبقي من بيان حركه الاجازات لكل موظف؟ هنستخدم طبعا المعادله اللي هي sum f، معادله الجمع الشرطي. عشان فكره المعادله يعني بجمع على اساس معيار معين وهو رقم الموظف، تمام، اللي هي هتحدد لي الموظف ده عدد الايام اللي قام بيها قد ايه ورصيده ناقص قد ايه. طيب هنبدا دلوقتي بتحديد هذه الخليه اللي هي K5، وهنبدا بكتابه المعادله التاليه. نركز كده مع المعادله يا جماعه. طيب هنبدا بالاشاره الحسابيه يساوي طبعا، وهنكتب داله sum f زي ما حضرتك شايف. تمام. هنا عندي الرينج بتاعي اللي هو ايه؟ الرينج ابتدي احدد الرينج بتاعي اللي هو ايه؟ كود الموظف، كود الموظفين بالشكل ده. تمام. واثبته بالنقر على F4. بعد كده بعمل فاصله منقوطه، وبعد كده ببتدي الكريتيريا بتاعتي اللي هي I5 اللي هي كود الموظف، وبعد كده بعمل فاصله منقوطه، وبعد كده السم رينج بتاعي اللي هو رصيد الاجازات، اللي هو ايه؟ رصيد الاجازات اللي هو زي ما حضرتك شايف بنحدده اهو. تمام كده. وبرده بنقر على F4 من لوحه المفاتيح. تمام كده. وبعد كده بقفل القوس. ده الجزء الاولاني من المعادله. بعد كده بننقر على مفتاح الادخال. هنلاحظ اداني هنا ايه؟ 21. هضغط هنا دبل كليك او انسخ المعادله. هلاحظ ايه؟ بتدينا كله زي بعضه كده. ليه؟ ده لسه ما عملناش الجزء الاخر اللي هي بيان حركه الاجازات، ده الجزء الاولاني. تمام يا شباب؟ يبقى كله مفيش حاجه اتغيرت خالص. يبقى هنبدا دلوقتي بالجزء الثاني، ان احنا هنطرح بيان حركه الاجازات. بعد كده هنقول ماينس، وبعد كده برضو سم اف. بعد كده هنا هيظهر عندي الرينج. طب الرينج اللي هو هيبقى خاص بايه؟ خاص بكود الموظف اللي هم قاموا بالاجازات. ناخد بالنا مش اللي هم الرصيد المطابق، هنا اللي قاموا بالاجازات. يعني هنا بالظبط كده ابتدي احدد الرينج ده. وممكن حضرتك لو عايز تزود، عشان طبعا احنا هنا عندنا في 111 و112، فممكن تزود مثلا زي ما حضرتك عايز، مثلا على سبيل المثال زي ما حضرتك عايز حسب الموظفين اللي عندك. طيب بعد كده برضو بثبت بF4. يبقى احنا دلوقتي الرينج بتاعي اللي هو ايه؟ اللي هو الموظفين اللي قاموا بالاجازات. دي خطوه مهمه جدا. بعد كده بعمل فاصله منقوطه. بعد كده الكريتيريا بتاعتي اللي هي ايه؟ هنيجي الكريتيريا بتاعتي اللي هي كود الموظف في الجدول الثاني اللي هو بيان الرصيد المتبقي. ليه؟ عشان الموظف اللي ما قامش باجازه تتظبط المعادله بتاعته، ونبتدي نعمل فاصله منقوطه. بعد كده عندي السم رينج، انا عايز اجمع ايه؟ انا عايز اجمع عدد الايام اللي قام بها الموظفين في حركه الاجازات، اللي هو هذا الرينج او هذا المدى. بعد كده برضو بضغط على مفتاح F4 من لوحه المفاتيح. يبقى بالشكل ده قدرت ان انا اكتب معادله وابتدي افصص البيانات بتاعتها زي ما حضرتك شايف بكل سهوله ويسر. بعد كده بقفل القوس، وبعد كده بضغط على مفتاح الادخال انتر. نلاحظ ايه يا شباب؟ نلاحظ ظاهر عندي الرصيد 10. طبعا هنبتدي نعمل عمليه ايه؟ نسخ المعادله اوتوفيل زي ما حضرتك شايف. نلاحظ ظهر حضرتك بعد ما قمنا بعمليه نسخ المعادله، وظهر عندنا الرصيد المتبقي لكل موظف اخذ اجازه. يعني لو بصينا نمسك حاجه كده،
لو بصينا الرصيد المتبقي لهذا الموظف اللي هو الكود بتاعه 101 اللي هو محمد غنيم، قلنا 3 زائد 3 زائد 5 يبقى كده 11، من 21 يتبقى 10. تمام كده. لو جينا عند الموظف اللي هو كود الموظف 102 اللي هو حسين احمد، هنلاقي دلوقتي الرصيد عنده 21 وقام باجازه لمده 4 ايام، يبقى الرصيد المتبقي 17. طيب الموظف رقم 103 اللي هو احمد الشربيني قام باجازه لمده 3 ايام، يبقى الرصيد من 30 27 وهكذا. يبقى عن طريق استخدام معادلتين بسيطتين سهله جدا قدرنا نصمم شيت حساب الرصيد المتبقي من الأجازة السنوية للموظف بكل سهولة ويسر، بعيدا عن التعقيدات من البرامج وبعيدا عن كتابة الأكواد الصعبة. أتمنى في نهاية الفيديو يكون الفيديو لقى استحسانكم، وإن شاء الله وعد في تقديم المزيد من شروحات الإكسل. لو حضرتك عجبك الفيديو عايز أشوف اللايكات والشير. أما لو حضرتك أول مرة بتشرفني أتمنى اشتراكك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد أول بأول إن شاء الله. إن شاء الله الشيت الخاص بحساب الرصيد المتبقي من الأجازة السنوية للموظف في الإكسل إن شاء الله أسيبه لكم كامل في صندوق الوصف أسفل الفيديو. مع تمنياتي ورق تحياتي ممدوح صلاح الدين.